هتفضل لقيمتك خايف، هتفضل لقيمتك الدارة ما بين شق الحيطان وقافل عليك ميت باب. هتفضل لقيمتك جبان، هتفضل تاخد اقلام وتحس وجع وتتألم وما بتشكيش، شايفينك صخر فبيرموا عليك احمال. هتفضل لقيمتك تعبان يا انا مش مرتاح، يا انا لسه بخاف، يا انا محتاس ومش بنساك، ومهما رماك الهم على ضفاف نهر الدموع هتكون بحار ومش هتسيب نفسك تكون غرقان. هتفضل لامتى تخاف؟ هتفضل لامتى تعبان؟ سلم لي على اللي باقي منك وقول له يمسك نفسه شويه، يا دوبك ياخد نفسي وارجع اشيله على ايديا وطبطب عليه واحس بيه ويحس بيا، وتنزل على جبينه دموع عينيا فيقوى بيا وما يخاف. بلاش تعيش خواف، اذبح ظروفك بسكينة الامل، وتأمل كل لحظة هتنجدك وتغفر لك ذنبك، وحبك صاحبك وألمك في كتفك مش سايبك بيكتب، لو قلت اه بيريحك لو عشت سنين عجاف. كتر الحزن بيعلم البكا، وانا من كتر البكا ولفت على الحزن وقلبي ما اشتكى، والامتى بقى هسكت على ضياع اللي اشتهيته ليا؟ مش عاوز ابقى جبان يا نعمة النسيان. اصرخ في كل ركن في اوضتك ولسه محدش سمع، حلوة ابتسامتك ضحكتك مش بتداري وجعك وقلبك خاين، واخد مقلب في قوتك ودراعك ألمك، ويوم ما بتقع بتترفع سكاكين علشان تذبحك ومحدش منهم هيرحمك. تعين عليه دموعك الطهرة بتسيل، ألمك كتب مواويل وصوتك واصل، ولو همومك فيها خير ما كانش رماها الطير، وهو برضه تاه أصله مش نبي ولا إله. يا عيني عليه لما يقول القاهق منه، عارف انه اقوى منهم وضعفه مش في بكاء، ذنبه الوحيد رماه على سكك وناس بتنساه، ويوم ما يلقى ناس ماسكاه ظروفه تهد كل اللي بناه، وكاتم جوه منه ميت اه واه. سامعين بكايه تحت القبر؟ نهنش عليكم حد تقروا الفتح او تسيبوا فوقي ورد. احنا وسع اجمد وانشف، واكتم دمعك وامسح جفونك ورمشك وامسك نفسك، وعاك تيجي على نفسك واكسب وعاك تخسر. ولسه اللي ضايع منه حاجه مش بيقدر ينسى، وانا مش هزعل على حاجه طول ما فيها نسمه وضحك، وعاك تخسر لسه اخر صفحه من القصه. ما تستناش من حد يقف جنبك، اتحرك قبل ما العمر يخلص.